يعني والله هاي مو وضعية، والله ما يصير هذا الحكي، اقسم بالله ما يصير. يعني الله شاهد على كلامي، بتموز الشهر السابع درجة الحرارة توصل 55 حتى بال60 توصل بالعراق محافظة الناصرية، وانا الساعة 2:30 1:30 اصور. والله ما يصير هذا الحكي، يعني اتعب. ليش ما اشتركون؟ ايش راح يصير عليك اذا اشترك؟ ايش راح يصير؟ يعني انت تضوجوني والله، حرقان قلب هاي. يعني حتى المشاهدات تنزل، اليوتيوب معاندين وياي، حتى المشاهدات تنزل، اشتراكات واحد صاعد واحد نازل، واحد رايح واحد راجع. ما يصير هذا الحكي، ما يصير. قولوا لي اذا تريدون ابطل من اليوتيوب ابطل. الساعة اريد من عندكم، فدوا روحكم، اريد من عندكم تسوون اشتراك وتنشرون رابط القناة مالتنا، تنشرونها بالفيس بالانستغرام، ووصلونا 500,000، ومع كل التحيات الطيبة.